استماع يتما أكدودي عزان تمنسي وينون تيوافو الكيدو فرا أركن سبراك خسيس نغسا نمسكير نمزروي تيكلتاد أن يلك من غلا ديان ووريك أخثار غيوريك نورزو غبراز نتو تلايت تسكلا تمازيغت غبرا نتمازيرت نخ مقار أوريجيا مغربي وليجا أمازيغ إضفرت غراس نورزو دو شنوب بشختو سنة تمازيغت توتلايت غتزداويت لدن هولندا أريد توسي كل ما يسورين غبرزاد غينا المادن ولا إمرزوتن ما من كيغا أمدو مارتن كوسمان غبراز نورزوخت مازيغت ما من كاسيوس غسكير نمزروي أدلسان دوسكلان نتمازيرتنخ أنسلا يتوقع لي فكا في خفنس دويلي في اللاسنان إناغان لي ديسنيا الكاملين. الإضافة ديال مارتن كوسمان في مجال الدراسات اللسانية يعني يمكن نقولوا حتى من الناحية النظرية لأن الظواهر يصوادن ناس يسكتاو سلمات كوسمان هما يزلين تاون جينتنس توتلاي تمازيغت كان يصوادن إزدين ستندير ليسني هما يساوه مان تمازيغت يعني تورياد ليسكار لا سرسيز دار افيا وسيتياس ميغل يتوري وين ناس كارن غيدي مغربيين غي سيناكن سلاوا نوك غوسينا دا قلدان توسنا تمازيغت يقا الطاس نتسكلا يغوراكي كان في تسكلا تمازيغت الريف إدفاروس الماد كوسمان تسكلا تمازيغ الزغلي غتسفال تيرا دا درنتو مازي سيد فاريز غوران الزغي لي غسفان زيد فار كراي قاتي سكلاوين نتا مازيغت الريف وين نعرف كوسمان أسلما دا هولندي كوسمان رايلكم غياتي زيباه راي دروسن سيلمود نورزو نتو تلاي تمازيغت غما يزلين تمازيغت الريف J'ai commencé mes études à Leiden, aux Pays-Bas, où j'ai... سفال ختي غرينو غالايدن هولندا غومزوارو سفال خاد سكر ختي غري فتوتلاين تساميين تقبورين وتوتلاي تعربت ماش توتلاين ناتي زوارن دارتيا وسكواس وكزخي سلاند توك توتلاين موتنين زغسيني زوالفو سكواس غي كان فريخ اد سوريخ توتلاينات سيات توتلايتي درن غي كان في سفال ختي غرينو غاكودان غوز مزان نفانسكر التخصص توتلاين نامينتيني اللغات الحامية السامية غماس نمايا كشم خيل مودن نتوتلايت تمازيغت مقارور داري حتى كران زدايت نتاوجا تقبورت تتوتلايت نيغ توسنا تمازيغت دادور نتوهم كليت سنم غيدغت مازيغت هولندا كيس كيغان ميدني مازيغن درايك تا غاوسانا باهري السوهمان نايس ووري كرانيان فتوتلايتني مازيغن سلاوا نوك يغوري اللي ما فلاسي سورين غام كلي تقاتا مازيغت يا توتلايت الناس اللي درن. Il y avait presque personne qui travaillait là-dessus. Ça serait intéressant de travailler avec ça en tant que langue très vivante dans notre pays et très vivante au Maroc. أسلماد كوسمان يستوهم ما السوتلايت تا مغربيت سلاوا نوك السوتلايت تمازيغت تمازيغت نفيكيك تمازيغت نتا سكيوين الناظور أسلمات كوسمان إسنا يسوال ستمازيغت نفيكيك
زون تيغيكا وكفيكيك غي كانت تمازيغ الريف نامي باه رايسن دارتي سوال ديال الريف يعني كيتقنها وكيتكلمها. Après ça, j'ai pu faire une année d'études à Aix-en-Provence. À l'époque, le grand... دارت مايا زدار خاد سكاخيا وزكواس نتيغري غيكسون بروفانس غاتي زيان انا مغوري سلماد نتو تلاي تمازيغت اسلماد سالم شاكير يكاتي ناري تسقرا غي نورتاي ديس باريز اسلماداد يوسياد السيم غورختو سنانو فتو تلاي تمازيغت دارت مايان داري الزهرة زاف خاد سكرخ الأطروحة الدكتورة تيكليتيادن غتاس زاويت اللايضن سميا واس نسلماد ماس سترومر نايساوان فتارو دمت تجرمت ناس صدار خادينيغ يستسمون كلشي زغت مسلايت ارتي فيير سيمون نتو تلايت تمازيغت نتا سكان في كيغ المغرب. La prononciation jusqu'à la phrase complexe d'un parler spécifique de la Mazère au Maroc, celui de Figig. أسلماد مارتين كوسمان يغنرا فلاس نساول إخصايا خانادوس زكواسن 1994 مارتين كوسمان يسفال الأطروحانز في تمازيغ تنفيكيك ماش الأطروحة دي سكر غاكودان تقايات الخلاصة نيو غاراس نايا ديكا كي كان ميد نارتينين مازد مارتين كوسمان إيقام حضار نسلماد سترومر ماش كوسمان القناعانس اللغوية إلمد ديومز وتادي تسيل مكار كوسمان منين يدين أمين مرقغ مارتين كوسمان اللي غنمقار خد مارتين كوسمان تيكليتي زوارن تيخدار هولندا ستاس داويت لايدن قاور خديت إسي زور جماعة كيديد سوتلايت انجليزيت ذكران تكال ارسل السوال سوتلايت فرانسيس ماش دارت مايان وفيه خماس ديساي سوال ستريفيت وفيه باللي سوار تاريفيت سوري غتي زويري اما يلي مونتيني غدارنخ تارو دم تجرمت كلي نسن ورزقي تسليد تمزرايت ماش كايا تارو دمت نصواد نتجرمت غمايزلين توتلاي تمازيغت غي كان في سوريخ في تمازيرت نفيكيك دستاسكان الريف نوغموط تمازيرت نبنيز ناسن سوريخ ولا في توتلاي تمازيغت نتوارق نويد اللي تيتسوانين غليبيا مايا دايقاني قرام زوارو ناغ سوريخ غمكليس النيخ زغتا مسلايت ارتي فيير سيمون ديكاتين داري واد الدور بهرم قرن اد سوريخ في 30 تتلاين نايزلين تو سنة تمازيغت مقارور كي خامزاق غتي غاوسيوينات dans le sujet du conte oral. مارتين كوسمان عاودان اواني اسلماد مارتين كوسمان وري سوري غار في توتلاي تمازيغت الريف ماشي سوري ولا في 30 يسوري في اللاسنت اي اللي غدي دياود الليس نتا اللاسين نتا ندوس الماد عبد القادر بزاز وزكواسن 1997 هاد اللي ساد نايس غول مارتين كوسمان سوتلاي تاولانديت إيتاج مثل غا هولندشت ما يثير اسلماد مارتين كوسمان اتياو السانس تورينس في غاوسيوين تي مزيانين غتاج الرومت دوم دلالاق جموال توتلاي تمازيغت يعني ورزاس بروز توزديرت ماشاس بروز نباه ريس توهمان سيغاوسيوين درانين غتمازيغت زون تاموكريست نوزداو غتمازيغت نريف تاموكريستاد نايقان ياو السندل نغار الزوني سلمادن نخصانين سوم دلالاق زغوم دلالاقاد ياو السندل نباه ريزلين نتانا غايس نبوش ريخاديني خماس دا سلماد مارتين كوسمان غتورين زلي بزافي سنتال ناس توهمانين ستاجرومت نتو سنة تمازيغت النحو ديال اللغة الأمازيغية. De plus, سوريخ كي كان في ياو السنتل نباه راي دروس نغتاس نوال تمازيغت ما شوفيخ ما زتغاوسا نباه راي زدين تاس نوالت غدارتو تلاين ياضن تقاد تسميف أزقر كود لا كومباريزون دياكرونيك
أمكلي تسنم توتلاي تمازيغت جيستوك تواناون تانتالين سلوانا كي غنزرا توارق دي غنزرا يزناقن موريتانيا دي غنزرا تمازيرت نوجيلا غليبيا سنحيا باهرة تانتالين ننتفاغ المغرب غي كان فنيخ نصدر انا فيها توتلايت تام زواروت نايقا اللاصل يتانتالينات كله يغنس كركران تكنيك نوس بروز فتان تالين نلانين غيلا درس السوان ما يدي يوجان أدراخ يود ليس تكيغان تيناوين فوسنتل نايستاو همان سمايا Donc ça c'est un autre, j'ai écrit un livre là-dessus et surtout beaucoup d'articles qui portent sur ce sujet-là. كوسمان يتساوار خطوت لاي تاريفيت اما شلاو بزاف مرزوثن توت لاي تمازيغت نشنيق المغرب نتساوار اسلماد مارتين كوسمان يساول في توت لاي تاريفيت باش مقار دارنا كيغان وناون توت لاي تمازيغت غيض المغرب انساول في سانتال تاسوسيت نيغ تانتال تاريفيت نيغ تانتال تمازيغت نواماس المغرب اسلمات كوسمان اريا درتان تاليناد ماسكان توتلايين يساول في توتلاي تاريفيت توتلاي تمازيغت توتلاي تشلحيت مارتين كوسمان إزريتيزيم قرن غسل مدن تمازيغت غتسداوي تلايضن اللي غبار يسكر توك تيسبروزن في تمازيغت الريف دارت مايا إفكاتي زينس إتازن مزالت قرت تمازيغت الريف توتلاي تمازيغت نتوارق تقر توتلاي تمازيغت نيفوس نتوارقها نيغ توتلاي تمازيغت الجنوب. أنا كان عندي الشرف أنني تلقيته مرارا وتكرارا سواء هنا في المغرب لأنه المقار خديز توك نتكال سوا غيد المغرب أشكواردي تشكاس غيد أرقيسي تحضاري تدراوين توسنا سوا تمغروت نتسكلا نتي غرمت نوجدا سوا مؤسسة نيمار غيد غتي غرمت الرباط نيغ ديغ ديوشكاس المغرب أيسي قدم كراغ العروض وسينا قلدان توسنا تمازيغت كاتين داري وجورة تيسانخ اللي غابدا ديست المقارخ كودنا ديوشكاس المغرب نيغ تكودنا في تيخنكي سمازيرت هولندا تيزينا ديخس هولندا لا بتادي ملي غتزريخ تيوريوين تيماينوتين زيد تاسني ماينوتن غوسنو بسنسنتا غما يستاو همان توتلاي تمازيغت تغيلا يسفاليا وانا ونسكسي خفتات كلا تمازيغت يكاتين يوزمز اريس وري في تجرمت يسنتان باهرة درانين غتجرمت نتمازيغت تغيلا يوم زغراس نتا سكلا تمازيغت النحو مواضيع دقيقة في النحو ديال الأمازيغية الآن كيتوجه للأدب الأمازيغي. أسلماد مارتين كوسمان أريس سلما ديال المدن توتلاي تمازيغت الريف غي كان فات زراغ غيلا أريس وريد كيغاني محضارن سواء الماستر سواء الدكتوراه تسداويت لايضن تيزي لا عيسي السقرة تمازيغت جولاري سوريت كيغاني محضارن ويد دارت لا الدكتوراه أرسني تاوس أرديسني تسوري إفكاس تيزي قوتن نغات نقيس إت أونكادرا دارسني كالاريا نارتنياوس هاد الكمنة دسكن تشوري عدن مارتين كوسمان يوجد بتزانتا فات زي سوري دي محضار نغ المغرب اشكو صغام كلي دارست لا يا تيرميت بارم قرن تيرميت نراياوس يتينمل انت ما كنت ناس يصدار اسرسي عاوني محضارن اما يزلين توتلاي تمازيغت ورزغار في تمازيغت الريف اسلمات كوسمان اريد تحول سينا ميوفا فات غيمال أتمون توتلاي تمازيغت تقيات توتلايت التوحد جالس. Un grand thème que j'aime travailler là-dessus. تغاوس الناري خفلا السوريخ تقات تامرنيس نتا سنوالت توتلاين غام كنا كان سوا تقات توتلاي تا فرانسيس سوا تانجليزيت سوا تا روسيت سوا توتلاي تمازيغت سوا تا عربت توتلاين نار تبدالنت اشكو تازدايت نمرنيسنت توتلاين ياضن غي كان فانزرا توتلاي تمازيغت تزدارات سميلي في توتلاين ياضن مايا نفس وريخ فيها وسنتل سلوانا قوما يزليني مازيغ نتوارق في توتلاين ياضن تيميزار الساحل سلوانا وقتي قبيلين نهوسا
تسوتلاين سانغهاي نسوان غتي قبيلين النيجر تسوري خولا فاس ميلين توتلاي تمازيغت في تعربت تنتال تعربت لي من تيني الدارجة زمامن كتسكشمن واللي سوانين تمازيغت إيوالي ون تعربت الدارجة بلا نتسبتن تاقورين تمازيغت أشكو توتلاي تمازيغت ورجون نتات أتكشم توتلاي تعربت ont intégré des éléments arabes sans en fait changer leur fond, parce que l'amazigh, c'est pas arabisé du tout. مارتن كوسمان أسلمت كوسمان يسوري في ثلاثين ماشي سوري في اللاسنت فدابا هرايا كزتو تلايت تمازيغت ام كليست نسنتا تاورينس تقاتو تلايت سام كليكا اسنوال ماشيور ما يسوري ولا غتسكلا تمازيغت فدا يسوفغ يصادوفن نمام نكاسات تسوري تلايت تمازيغت باش هذه السوفغ القوانين مامش تخدم توتلايت تمازيغ. J'ai eu l'occasion de travailler ensemble avec un collègue. تيوي تيزي اتسوريغ ديوم تاكلينو ماس خالد موريغ نايلان هولندا ناني كانتو كاس ايلا غيسكريات تغاوسي عدن او سخاسكيس تقات تسورينس فاسنيفلي هولندا فاسنيفلي توتلايت تا هولنديت ما يستوهمان تغرست ناس سوان عزرين نيغاني مغربيين سلاصل توتلايت تا هولنديت ام كلينسن توتلايت نسني زوارن الناس دنكرن تقات تا هولنديت ما شرط بدان كران تكال هاك ليسا سوان تا هولنديت فدات سباين تما جيت نسن تا مغربيت هاي كان فلانت كي كانت تغاوسيوين ناس كارن زون غوان سنة دينين النوم ارتينين يجنوم تقوتن تغاوسيوين زون غيكا ناس كشام نكرايوالي ونستمازيغ تنيغ تعربت سوتلايت تا هولنديت سيا تغراس سيا سوان. Un homme, on dit ijnom, quelque chose comme ça, ijmank. Donc des trucs comme ça. Donc il y a des mots amazigh, mais aussi arabes, qui entrent dans la langue néerlandaise d'une façon très réglée, etc. C'est une. أمرزويا يوشا التصل مسريين اي توتلاي تمازيغت أسلمت كوسمان إفكاكي كان تغاوسيويني توتلاي تمازيغت دزتوسنا تمازيغت مشوريت توتاسكان تازوري تمازيغت تسكلا تمازيغت أشكواري سوال في توتلاي تمازيغت وردغار في والي ونغيلا ماشي ساول في توتلاي تمازيغت أما يزلين تام دياز نريف تسكلان تمازيغت نريف أسلمت كوسمان إيكان توك تنتوكاز فدايف كي كان تغاوسيوين يتوتلاي تمازيغت يغنزراتي غاوسيوين نافي ساول ديس فوغتنت يارا كي كان في توتلاي تمازيغت سوا في تمازيغت نريف سوا في تمازيغت نفيكيك سوا في تمازيغت نهكار سواء كعريف سواء تسمى من جانب نفيكيك سواء نتهكارت رومان بودا أسلماد مارتين كوسمان إصدار غيمال يوم سنبهر مقورن غتوتلايت تستوسنا تمازيغت تستاسكلا تمازيغت سلوانا كوما يزلين زما يستوهمان تمازيغت نريف أسلماد كوسمان أرجون ترايندم فام كليستي أي سوري يرزو غتوتلايت تمازيغت نغتوسنا تاسكلا تمازيغت نريف دي توتلايت دي تلسان دي تسنن تمازيغت نعرف إلا يوسنتل أرن السيري ما جيس نمورس يوسنت لا مزار إيجا تنسكرتي وريوين غوما واي نمسنا فلاين سوتلاي تمازيغت هولندا غوادا إيجانا سنتل ننسفال أرفلاس نسوري زاد نسوفغ تيدغرين غتاسكلا تمازيغت هولندا سكرا إيجات توتلايين ميلين كاو كايونخ نسكر ماز دمواياد أي لي سوتلاي تا هولنديس توتلاي تا عربت سوتلاي تمازيغت فادي مغربين أدي السان سكلا تمازيغت ني مغربين إنا لانين هولندا زادي السان ولاي هولنديين أسنا فلايا مازيغ سوتلاي تا هولنديت زاد بهري السان لي مازيغ نولانتني تيسنا فلاينات دغوسن تلاد رقيسيلين ولا يمسنا فلاين سوتلايت تا هولنديت يعني إمسلا فلاين إمازيغ سوتلايت تا هولنديت ما يادنا غرا داخياوس أسلماد كوسمان نرايس كريات تاوري بهريس توهمان نتيجان أدياسي تاسكلاياد
التوران ستا هولنديت السوغلت ستوتلايت نغايستنا فلاي نايغان توتلايت تمازيغت اللغة الأمازيغية. Quand j'ai commencé, il y avait le professeur Stromer qui commençait à la même époque. تيزيال لي حراس سفالخ إكاتينو سلمات سترومر نحراس سفال نولانتا إليان نغتسين ناس كارني الأطروحانسن غوزمز اللي غني يتناقش الأطروحان ولانكي أردزيكي ستيزيس غيكنا أربزات سافاتيان نغتسين مدن ناس كارني الأطروحانسن إلا نكيكي خاص الماد نتوسنا تمازيغت غي كان فنكيخ توكاز أدفك خمامي كله صدار خات تفكخ فالدادرار ختا مازيغت تياوسان غ الأكاديمية هولنديت دا تياوسان برا الأكاديمية. Disons dans l'académie néerlandaise, mais aussi bien entendu en dehors de l'académie néerlandaise. Mais tout ça, c'est toujours dans le cadre du possible. Il faut pas. تيغاوسي وين نايسم دوس الماد مارتين كوسمان غيقرني المود نيلس يعني نصدرانيني ناس دي صوادن نغير الزو وسلماد مارتين كوسمان غمايزلين اسكسين ستوتلايت تمازيغت كاني صوادن دارتا زدايت تنظير ليسني غتيغاوسي وين نايستاو مانين ستمازيغت غي كان في صدار خادينيغ ماز التورية دنس غتسقاطا مزرايت رايسم تيغاوسي وين عدنين يتوري وين ناس كارن غيدي مغربين سلوانا وكواسينا قلدان نتوسنا تمازيغت يمكن انطلاقا يغنزراتي زمار نمسيكين سلوانا وكيمسيكين تمازيغت الريف زمايلي كلو يسكرو سلماد كوسمان يصدر راني لك مكرواس انسمو توتلايت تمازيغت ناريت يوسكار في معايير علميه اي كان في صدار خادينيغ ماس دا سلماد كوسمان دارسا تزور مقورن غمايا كيشكل لينا بالنسبه لينا في المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه مارتن كوسمان واحد أسلماد مارتين كوسمان إقدرنا غوسينا قاقلتزان توسنا تمازيغت يتغوني نباه ريس توهمان غير المود تمازيغت جولاريا كياو سماقل فون سانت مازيغت غير المود نومادال غير هاد نكوني نجمع غار في هولندا ماش لانتيس الداوين تاكاديميين ياضن غكراي قاتي غرمان نومادال نايس توهمان ستمازيغت زونت مارتين كوسمان نايس ورين غيقراد نتوتلايت تمازيغت ليسي خصاي مغربيين أسر السيم غورن في كناسة جورنس صغام كلينسن أسلمات كوسمان وريقيا مازيغ دور تقيتا مازيغ توتلايتنس ماشي كان توقاسنس ديفكا كل ما دارتي لان تيزمار زما كلو دارتي لان توسنا نا كلو غراغ تودرتنس ما ياد كلو يفكات يتوتلايت تمازيغت زمايا إخصاص رسنا توزو لكني مغربيين دي خصا دار نخيلي زون زناواد ني صوادن زناواد ني مسيكين دار بها السيريمخ يتمازيرت نخل المغرب غيمال عتعتعرف سو جميل زون زميد ناد إلا قيس نماد السنخ دا عشرختن زون هاري سترومر زون راولوطن نايز دار نايفك تام كارديتنس إي مغربيين أتشيفكي وسينا كاكلزان نتوسنا تمازيغت ما يدي حلا باهرة زادور نتواس لماد كوسمان إيقاولان تيان غو كبار نمسيكين نشاطرنين غيقرني المود نتمازيغت مستعد انه يعطي المكتبه ديالو للمغاربه غادي يعطيها المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه فهذا جميل جدا وكوسمان من بين هذا الكوكبه ديال الباحثين المرموقين في مجال الدراسات الامازيغيه. اسمها يثما أكدودي عزان غي كذا مارتن كوسمان غي كلي سيزرات ورينس غي كلي ستزران واللي ديسنيا الكامنين غي مرزوتن دي مغناسن إيقا أمرزو إفكان تيزي قوتن إتوتلايت تسكلا تمازيغت دي مسنفلول دي مراتني مازيغ نخت مازيغت هولندا غي كلي يوس غادي سخيتر تاوري نور زوخت مازيغت أكون ناس غفرة ارتيكل تياضنين دواوريك ياضنين غير مسكيرن نمزروي ايوا خصك غاوني شان حاجه استمازيغت خصك ريخا زاونينيخ يتغاوسا ستوتلايت تمازيغت اركون باهرس نيميرخ زمايلي كلو لي يتسلمدم زمايلي كلو لي يتملام زاغ 30 سكواساع
بارك الله فيكم. يعني 30 عام قد تعسق ده. بارك الله فيكم.